انت تموت في يوم من الايام ستموت. انا نقول لك كلمه اهمس بها في اذنك، وش هي؟ انت تموت في يوم من الايام ستموت، ونقولها لك انا هكذا بكل قساوه كما قالها ربي: انك ميت وانهم ميتون. وقالها لنا ربي هكذا ناشفه ناشفه: كل نفس ذائقه الموت، حب ولا كره. ونقول لك واحد الكلمه واحده اخرى: راح تموت في اي لحظه من دون استئذان. انا ما نجاملكش، انا هكذا نقول لك، لازم تتقبلها هكذا، تبلع. انا نموت في اي لحظه نموت. ربي قال لك رد بالك نبعث لك ملك الموت ونلقاك سكران، ورد بالك نبعث لك ملك الموت ونلقاك ما تصليش، ورد بالك نلقاك نبعث لك ملك الموت ونلقاك overdose، ورد بالك نبعث لك ملك الموت ونلقاك قتلوك على جال طفله، ورد بالك نلقاك في يوم من الايام نبعث لك ملك الموت وانت تسب في ربي وانت تموت. رد بالك، ولا تسمع في الغناء وانت تموت، ولا تفرج في فيلم وانت تموت، ولا تنظر الى الحرام وانت تموت. رد بالك، قال لك ربي هكذا ولا تموت. انا نقول لك كلمه اهمس بها في اذنك، وش هي؟ انت تموت.